نتكلم النهاردة بقى عن الزمن الجميل. فترة التمانينيات والتسعينيات كانت فترة مميزة لكل اللي عاشوا فيها، علشان كانت آخر فترة ممكن تستمتع فيها بمصر. تستمتع هنا بمعنى إيه؟ تتمشى وتشرب كوباية عصير قصب، أو تاكل كوزين ذرة مشوي على الكورنيش، تنزل وسط البلد تاكل من التبعي أو آخر ساعة مثلا، وتظبط بعد كده بآيس كريم من العبد. ممكن تدخل سينما كمان، وفي الآخر تدفع 20 جنيه بس. الزحمة كانت مرتبطة بذهاب وعودة الموظفين والمدارس، باقي اليوم براءة. تركب أحسن أتوبيس وتقعد لوحدك كمان طول المشوار. كانت من وجهة نظري مرحلة التوازن الصحي بين الإنسان والآلة، وكانت برضو مرحلة التوازن بين الموارد والإنفاق، توازن بين الوارد والمنصرف في كل البيوت. حتى الحكومة نفسها ما كانتش بتستلف. كان صعب تلاقي حد مزنوق إلا لو في جواز البنت أو ابنه، أو مريض مرض كبير، ربنا يديم علينا وعليكم نعمة الصحة. وكان برضه في فرص عمل للكل، حتى طلبة الكليات كانت بتشتغل في الصيف عشان تجيب مصاريف الجامعة. الناس كانت عايشة على نمط واحد وموجة واحدة وذوق واحد حتى بدون إنفاق. بتقعد على القهوة، تقرا جورنال، تسمع أم كلثوم، تروح مناسبة عائلية، بتسمع مطربين مثلا في الجيل ده زي مين؟ زي حميد الشاعري، عمرو دياب، فؤاد، منير، إيهاب توفيق، مصطفى قمر. بتروح فرح تسمع مطرب صوته حلو، وكل ده باتفاق عجيب بين كل الحاضرين. كل الناس كانت ماشية على نمط واحد. كمان كانت الفترة دي فترة استقرار سياسي، لا فيها عركة ولا فيها مظاهرة، لا فيها حقوق إنسان ولا فيها حروب. الطلعة الكبيرة كانت في حرب الكويت، وبعد كده شكرا. وحتى حرب الكويت ما حسيناش بيها، لولا حفلة عبد الله الرويشي ما كناش خدنا بالنا منها أصلا يعني. كان وقتها لو بتشرب سجاير بتبقى بتشربها على مسافة 5 كيلو من البيت، عشان لو اتقفشت هتزعل وهتجيب ناس تزعل معاك. لو قلت لفظ وحش بتلاقي اللي يقف لك. كان الناس بتزور بعض وتقابل بعض. كانت الأسر ليها طقوس مقدسة في كل حاجة. كان يا صديقي في اتيكيت طبيعي، من غير ما نتفرج بقى على أمينة شلباية. كان في فرصة لأي حد مخنوق أو زعلان إنه يتكلم ويحكي. النهارده كل ده بلع الإنترنت وقفل عليه ألف باب. التمانينات والتسعينيات ما كانوش فترة ذهبية 100%، لكن اللي يفرقها عن اللي قبلها واللي بعدها هو التوازن. التوازن بس. لا هي فترة ضغوط قاسية زي السبعينات والثمانينات عشان الحروب، ولا هي فترة رفاهية مستفزة وانفلات ممنهج زي اليومين دول. تحسها كده فترة جت على الكيف، خدت فيها منابك وفوق منه حتة جدعانة كمان. أظن كل اللي عاش في الفترة دي بيحس النهاردة إنه ناقصه حاجات كتير، رغم إنه مش ناقصه أي حاجة. بس إيه هي الحاجة اللي ناقصة؟ الله أعلم. زي ما تعودنا، سنلتقي إن كان في العمر بقية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.